نريد أن نختار يوما نجعله يوم الفتوة. وانقدح في ذهني واعتقد أنه يوم مناسب أن يكون يوم 15 من شوال هو يوم الفتوة، لأن يوم 15 من شوال ذكرى معركة أحد، واللي فيها نادى المنادي لا فتى إلا علي، وعلي هو فتى الإسلام. فإذا يوم 15 شوال يكون مناسب أن يكون يوم الفتوة، لأن يوم تتويج أمير المؤمنين بلقب فتى الإسلام، بل فتى الإنسانية بلا منازع، لا فتى إلا علي، لا منازع له في تجسيد معنى الفتوة. فيكون مناسب هذا إذن حتى نعطي زخما لكل هذه الأمور التي ذكرناها، بيان معنى الفتوة والخصال الكريمة التي تتضمنها، كشف عن الاستعمال السيء لها، بيان سيرة فتيان الإسلام، وهكذا إن شاء الله. نسأل الله التوفيق، ولكن هذا أكيد جهد يحتاج إلى أن يتضافر عليه عمل كثيرين، المفكرين العلماء المثقفين يكتبون في بيان هذه الصفة، الشباب وأهل النخوة يقومون بالفعاليات الميدانية، وهذا أكيد إن شاء الله يتوزع الأدوار على الجميع، والله معكم وهو ناصركم إن شاء الله تعالى، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطاهرين